شوف واحد لوطيل كاين هنايا، بروماكس، اوتيل بروماكس، اللهم بارك. شوف على ديكور كاين في هاد la plage، راه خيالي، ما يمكنش. يلا جاتينا البراد، كنصايبو الغداء. وهذا طاجين باللحيمات وبالخضره. فندق تافوت. واش كاين الخوت؟ السلام عليكم. بعدا هي الاولى، كي دايرين؟ بخير؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. مرحبا بكم في فيديو جديد. هاد الفيديو هذا من ميرلفت. المهم جينا ندوزو شي ايامات هنا مع مالين الدار ونشوفوا الاجواء كي دايرة هنايا، نبارطاجي معكم كلشي. هادي هي الدار اللي شدينا عند واحد الدري صاحبي، المهم صغير في بيت الناس، ومراح، دوش، كوزينه، كاين فيها كلشي. This is galette، الشوكولا، اتاي والزيت. هذا. ما هذه انها الذرة واتاي، بصحتكم. من بعد ما فطرنا دابا كنوجدوا الغداء، نديرو غير شلاضه، شلاضه نقادوها ونهبطوا للبحر. تعلموا كيفاش تشلضوا الطون. فين تعلمتي اخويا الطريقة هذه؟ تعلمتها في الطريقة. في الطاليان؟ لا. في نيوزيلندا. نيوزيلندا. فين تعلم هاد الطريقة هذه؟ كل مرة كنت في نيوزيلندا. كان في نيوزيلندا ديال الالعاب. ديال الالعاب المتوسطة البحرية الشاطئ. الرباط. هذه هي الاكلة البحرية المستند الرسمي. قولوا لي شنو كتسميوها شنو؟ هذا سميتو الاسقمري. كنا كيسميوها القريمش. اي الجو رائع. الجو رائع. الطاسة، بالردات، قراعي الماء. اشنو سميتو هذا؟ الشيخ ياك؟ شاطئ الشيخ هو اللي معروف بهاد سيدي عبد الله، سيدي محمد بن عبد الله. المهم ندوزو في هاد العشية ونشوفو البلان كي داير. يلا باقي غنطلعو لداك الجبل الفوق في العشية نشوفو البلان كي داير. الطبلة هادي راه اختراع ديال واحد الدري صاحبي، يصايب الفران وصاوب ليها الطبيله هادي. شوف الهندسة كي دايرة. نبيعو السفنج ديال البيني. الباراسول، التريكلات، العالم كلشي هو هذا. عرفتي ضربناها بواحد العومه عالمية. جينا دابا نعمر واحد الكيكه ديال اتاي. قولوا لي واش هاد الساشيات كيتباعوا عندكم ولا لا؟ هنا في الشيخ وميرلفت كيبيعوا هاد الساشيات ديال اتاي. دابا هاد الساشيه كتعمر لك براد ديال اتاي، بريريد صغير. المهم ناضيه، يا سلام، بريريد هذا المنظر. بسم الله. انا صحتكم. على منظر كي داير هنايا، راه يا سلام. دابا راه شي 8 و10 دقائق. الديكور كي داير هنا واعر. شو واحد لوطيل كاين هنايا، بروماكس، اوتيل بروماكس، اللهم بارك. شو على ديكور كاين في هاد la plage، راه خيالي ما يمكنش. شنو سميت ديك الجبيله دابا اللي كتبان الوسط؟ تاكادير. هذيك اللي لهيه. دابا هذيك الجبيله كان كيقولوا لها تاكادير. كيقولوا لها تاكادير، راه ما كتبش نطلعوا ليها مرة اخرى ان شاء الله. ولكن راه الناس راه ما كتسخاش تطلع من هاد البحر واعر. ميرلفت ليلا. ما صورناش لكم السيرك مزيان. نطول هنا، هنا فين كيديروا دوك الشوايات ياك؟ ولا ال marché ديالي. كراسي البحر. صباح الخير عليكم. النهار الثاني، المهم راه باقي ما فطرناش، يلاه جاتينا البراد كنصايبو الغداء، وهذا طاجين باللحيمات وبالخضره. هذاك الطويجين ان شاء الله راه غادي يمشي ليمين ترقى. فندق تافوت. يا سلام، ما كاينينش، كون كانوا غيكونوا. الطاجين راه باقي شاد الطريق، شاطئ يمين ترقى. من اجل سلامتكم يمنع اشعال الفحم فوق الرمال. او راه جايبين المجمر، كاين المجمر، العاب ديال الدراري الصغار. كاين جوج هبطات، كاين هذيك الهبطه ديال الدروج، حنا جينا من ال parc، من الطريق اللي عنده الطوموبيل والموتور كيجي من الطريق. حتى اللي بغى يوقف اللي فوق راه كاين ال parc، هذوك الدروج كيعذبوا شويه. بحر نقي. المهم هذه هي البلاصه فاش جلسنا، العالميه. الطويجين ها هو اللي تقاد في الدار، غيجي غيطيب هنا ان شاء الله. يا سلام. اجواء هنا في يمين ترقى راه خياليه بالعشيه، مختلفه على شاطئ الشيخ. المهم ناضي كناضي داكشي، اللهم بارك.